وهاي كان هم ما تعطلت، وانا عندي بس 1500 وصار لها 3 سنين وياي، حتى فلوسك ما مطلعه. انا اصلا حتى حظ بالشحنات ما عندي. روحي. هيك عم، شو قضية؟ يا سلام هذا، يا سلام هذا، وين وصلت عالم؟ وين هاي؟ بيش شاحنات؟ لا، ابيع خس. بيش الراس؟ 3 بألف. هاي بيش شاحنة؟ 5000. خذ فلوسها. لا والله، خردة. على كيفك الفقرة يا معود، على كيفك. يا فقرك وفقرة بهزك. حاط لك اربع شاحنات مخربطات. ما عاجبك اطلع برا. للبيش هاي؟ 10,000 هذا. اوه، هسه انا جاي بس 1500، شلون؟ شو تقول؟ لا، مو وياك، عندي حسب ببالي والله. اه، مقضية ان شاء الله. اريد شاحنة 150 دولار. 50 دولار؟ اي، يعني نفسي انا طاقة هاي. حتى ب 45 شاحن بيدك؟ وينها؟ لا والله، ما اشتري هاي الشاحنة. هسه بدون شقه وبدون هاي، اعطيني شاحنة بدي اروح أبغى. يلا، شد شنو مش شاحن عام من 35 دولار، يلا بسرعة. هذيك ب 35 دولار. زين، هاي بيش؟ على كيف كل فرام حدايق احنا. حدايق؟ اي. شو عندنا بيت كبير حدايق؟ اقول لك. زين، هاي بيش؟ تدري الشاحنة لو اشتريت؟ انا كل شيء اريد انه اليوم المحل كله عازل على يدي. هو عندك فلوس؟ اي، اقول لك رصيد. رصيد؟ وين مخلي الرصيد؟ اقول لك هو الرصيد هناك خلوه، كل مرة انا اشتري إيه، هذا ما تذكرني؟ بالجرة، صحيح. وين هذا راح الرصيد؟ اه، بشر. ما ادري وين يلا، ما اريد، عوفه، ما اريد. يلا براحتك. ها، خلينا فيش. ربع حبيبي. اقول لك خي، اريد فونات يعني مرات من اخابر، تعرف مخابره، يعني علاقات خارجية وهاي. خارجية. لازم اخذ ال phone، ال phone الاصلي. لا، هناك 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 ال phone هناك، خليه كل مرة هناك. لا، مو هني، لان عندي بيت يقطع هناك هناك. والله مخلصين من الاصلي. ايوه. زين، بروح بيك، اريد اسمه كفر. كفر؟ كفر، اي. شنو ذني كفرات يمك؟ لا، مو عندي. اقرا يا معود. انا مال بنات عمي، انا شاب واريد. مال بنات؟ ايه، لاني ضخم متناك. انا اشوف. والله خوش شاحنة هاي. استغفر الله. والله بطني، هو هاي بطني خي، تهوج علي القولون. الله يساعدك. شو انا اشوفك ياهم؟ يا معود، توجعني. ليه بطنك؟ والله بطني، القولون هج عليه حبايه لازم. اي والله. تعال تعال، والله وين؟ تعال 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 تعال. هو هسه شكو، خليني اروح. ما تروح. بدي اروح للبيت عمي. طلع الجوال. شد الله. بايك. عمي، بايك صار خلفوك عم انت. شنو من ما طلع طلع. شو شو، لا تتجاوز. سلك لك. شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ هذا شو، واحد عتيق يا ابن الحلال، هذني تاخذني هذه. شنو؟ تاخذني انت تجربني بالبيت. بنسوي لك مفاجأة. بعد شو بعد انا شو؟ اطلع لك، انا اطلع. شنو؟ يا اخي، انا والله ما اعرف ابوك. ما تعرف. بس انت ما تعرف، انت. بعد بعد بعد. بعد شو معقولة؟ ماكو والله، لاني شو يا حبيبي يا صديقي. اول شيء ما تشتري، ثاني شيء تبوك، ثالث شيء بطنك توجعك، مو؟ اخر بطني توجعني، اخذ اخذ، بدي اقول لك انا من اخي. وين؟ اول خلينا نروح. وين تروح؟ خلينا نروح لا احنا طالعين عمي بروح دزوك تبوك ما ابوك خي، انا ما ابوك. شنو هاي؟ وراي انا ادخل هذا شو، انت مو احترام، اضربك بسرابه خليك تستقلال. هاي شنو هاي؟ شو هاي هاي اوكي، وين؟ طبعا وين وين وين؟ هذه الساحة الاصلية. ساحن شوية. ساحة. لا. والله. تشغل. والله طلعت.